تعالى قول لي، بتعيطي ليه بقى؟ بتعيطي ليه؟ ها؟ وحمد بيعيط؟ ليه؟ كده ليه؟ معرفش. ماما خلاص مش جاية تاني. ماما خلاص مش جاية تاني. ليه؟ ماما طلعت عند ربنا فوق. هي بتقول مش هتيجي تاني؟ مين؟ ماما. ماما خلاص مش هتيجي. ليه؟ طلعت عند ربنا فوق. عايزة اروح لها. كلنا هنروح لها لما نكبر، كلنا هنروح لها. ماشي. خلاص. ماشي.